يكثر هذا. نعم. تأتي موصولية وتأتي مصدرية وتأتي استفهامية وتأتي نافية. وأشرنا أن عالما من علماء مصر توفي في أوائل هذا القرن ألف كتابا وسماه دراسات في أساليب القرآن. ينبغي لطلاب العلم أن يراجعوا هذا الكتاب، دراسات في أساليب القرآن لعبد الخالق عضينة. عبد الخالق عضينة هذا الكتاب فيه مجهود عظيم وفيه فوائد لطلاب العلم. يقول لك ما في القرآن، هل في القرآن، إذا في القرآن، وهو 11 مجلد في 3 أنواع، في الصرف وفي حروف المعاني وفي الإعراب. وهو بذل فيه جهد ولكنه يحتاج إلى ترتيب، وكتب فيه مقدمة عن طعن النحويين واللغويين في القراءات، وكفى ووفى جزاه الله وإياه خيرا. لأن بعض